بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أحمد عثمان من قناة بوكس تو بوكس، القناة الرياضية اللي هنقدم إن شاء الله من خلالها محتوى رياضي بإذن الله ينال إعجاب كل اللي هيشوف الفيديوهات وهيتفرج على محتوى القناة. بإذن الله هنتكلم عن كل الأحداث الرياضية، سواء رياضة محلية في مصر أو رياضة عالمية بإذن الله، وهننقل كل الموضوعات وهنتكلم عن كل الموضوعات من وجهة نظرنا. وبإذن الله هتكون القناة أو المحتوى العام هو محتوى حيادي، هندي كل حد حقه، مش هنتجنى على حد، مش هنتطرق لانتماءات أو ألوان، لا هندي الأهلي حقه مثلا لو هنتكلم عن الكرة في مصر، وهندي الزمالك حقه، وهنتكلم عن الرياضة العالمية اللي كتير جدا جدا مننا كشباب خصوصا بيتفرج عليها وبيتابعها نظرا لكونها مليئة بالإثارة ومليئة بالمتعة، ومفيش حد تقريبا بيحبش الكورة وكلنا بنحب الكورة. وإن شاء الله بإذن الله المحتوى زي ما قلت يكون بإذن الله محتوى ممتاز، محتوى كويس بإذن الله. هتعب على قد ما أقدر بحيث إن أنا أقدم حاجة إن شاء الله تكون مفيدة ليا ولحضراتكم، وبإذن الله يكون المحتوى اللي هنقدمه ينال إعجاب كل الناس اللي هتتفرج على الفيديوهات بإذن الرحمن. قبل ما أبدأ عايز أصلي على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. طبعا كلنا عارفين إن معظم الدوريات الأوروبية انتهت تقريبا الفترة اللي فاتت، مش كلها، في دوريات كتير انتهت، أبرزها طبعا يوم الأحد اللي فات انتهى الدوري الإنجليزي والدوري الإيطالي. الدوري الإنجليزي طبعا كلنا عارفين توج باللقب في الآخر مانشستر سيتي بفارق بونت واحد، بفارق نقطة واحدة عن ليفربول. وتوج برضو بالدوري في إيطاليا السيرا ايه، توج اي سي ميلان بعد غياب تقريبا 11 سنة ما خدش بطولة الدوري، وجه في المركز الثاني الانتر بفارق نقطتين تقريبا بين الاي سي ميلان والانتر. قدر الميلان بعد غياب طويل جدا يرجع من تاني يفوز ببطولة الدوري الإيطالي. الدوري الانجليزي بقى متعته والاثاره اللي في الدوري الانجليزي اننا نبقى قاعدين بنتفرج على البطوله لحد اخر 10 دقائق مش عارفين الليفر هيكسب، لا السيتي هيكسب، لا الليفر هياخد البطوله، لا السيتي هياخد البطوله. كمان الفرقتين اللي بينافسوا على البطوله الليفر والسيتي بيتاخروا، الليفر بيتاخر امام وولفرهامبتون بهدف لنيتو في الدقيقه تقريبا 3 او الدقيقه 4، والسيتي بيتاخر امام استون فيلا بهدفين بحالهم. فالقصه كانت غريبه، القصه كانت كله كان بيتكلم الدوري ده مودينا على فين، طب مين هياخد البطوله، طب مين هيكسب الدوري في الاخر، ما كانش حد عارف لحد ما الليفر قدر ان هو يتقدم على وولفرهامبتون ويكسب 2-1. ولكن فوز الليفر على وولفرهامبتون ما كانش كافي ان هو يخليه يكسب بطوله البريمير ليج في الدوري او في انجلترا او الدوري الانجليزي، عشان كان محتاج ان مانشستر سيتي يتعثر سواء يتعادل او يتغلب. ولكن بعد ما كان السيتي برضه هو كمان متاخر بفارق هدفين امام استون فيلا في مباراه ما كانش حد يتوقع السيناريو دوت خالص، قدر ان هو في اخر تقريبا او في خلال ربع ساعه قدر يسجل 3 أهداف بشكل رهيب وبشكل مثير، خلى كل الناس اللي كانت بتتفرج وبتتابع الدوري الانجليزي اللحظات الاخيره مش مصدقين السيناريو الدرامي اللي عشناه كلنا كمشجعين كوره، ان البطوله عماله تروح وتيجي، عماله الليفر شويه لا السيتي شويه، الليفر شويه لا السيتي شويه، ولكن في الاخر فاز السيتي بفارق بونت واحد عن فاز مانشستر سيتي بفارق بونت واحد عن ليفربول ببطوله الدوري الممتاز الانجليزي. وهنا السيناريو دوت بتاع نهايه الدوري اتكرر قبل كده كتير، يعني هو اتكرر اقرب حاجه تقريبا كانت في موسم 2012 لما برضو كانت المنافسه على اشدها بين عملاقي مانشستر سواء المان سيتي او المان يونايتد، كانت النقاط فيها تعادل لحد الاسبوع الاخير، وكان السيتي بيلعب مباراته ومانشستر يونايتد برضو بيلعب مباراته، وفاز السيتي بهدف اجويرو في الدقيقه تقريبا 93. كان هدف رائع وهدف اسطوري، مفيش حد من جماهير المان سيتي يقدر ينسى الهدف دوت. البطوله خلاص بتروح لمانشستر يونايتد في الوقت ده، كان السيتي بيلعب مع كوينز بارك رينجرز تقريبا، وكان متاخرين 2-1 في اول الدقائق من الوقت المحتسب بدل الضائع. جيكو المهاجم البوسني سجل هدف التعادل، وفي الدقيقه 93 الضربه القاضيه من
اجويرو يقدر يسجل هدف الفوز، ومش هدف الفوز بالمباراه بس، لا ده هدف التتويج ببطوله الدوري الانجليزي الممتاز. فالمتعه والاثاره اللي بنشوفها في الدوري الانجليزي او نهايه الدوري ما هياش جديده ابدا، لا حصلت قبل كده وبتحصل، ومش من فراغ ان الدوري الانجليزي هو اقوى دوريات العالم. بالعكس السنه دي من ضمن الاسباب او اللي قرب السيتي عن الليفر في الفوز بالبطوله، السيتي السكواد اقوى شويه، يعني السكواد بتاع السيتي اقوى شويه من ليفربول. بالاضافه انك لما تيجي تبص هتلاقي مثلا النقاط اللي ضاعت من هنا او من هنا، احنا عارفين ان الفرق بونت، هتلاقي ان السيتي اتغلب 3 ماتشات، الليفر اتغلب ماتشين بس، في حين ان التعادلات السيتي تعادل 6 ماتشات والليفر تعادل 8 ماتشات. وهنا الفرق ده اللي عمل الفرق، ان تعادلات الليفر اكتر من تعادلات السيتي، وهنا ده اللي خلى ان الفرق يوصل لبونت واحد ما بين السيتي والليفر، ويتوج السيتي بطلا للدوري الانجليزي. يعني ايه يا جماعه فرقه واخده 92 نقطه في بطوله الدوري وما تتوجش بالبطوله؟ دي برضو حاجه ما بنشوفهاش في اي دوري في العالم، ان تلاقي فرقتين واصلين تقريبا معديين ال 90 بونت، وفي الاخر فرقه واخده 92 بونت ما خدتش البطوله. القصه دي برضو اتكررت قبل كده، اتكررت 4 مرات، مرتين مع ريال مدريد ومرتين مع ليفربول، مره تقريبا في عام 2018 والمره الثانيه في الموسم المنقضي اللي لسه خلصان دوت. كان الليفر برضو تخطى ال 93 بونت وما خدش الدوري. والجدير بالذكر ان ال4 مرات دول، سواء الريال لما وصل مرتين لعدد النقاط دوت وما خدش البطوله، توج باللقب ساعتها برشلونه، وكان مدرب برشلونه هو بيب جوارديولا. والبطولتين التانيين اللي الليفر وصل فيهم لنقاط تخطي ال 90 بونت في موسم واحد وما توجش بالبطوله، ساعتها كسب البطولتين المان سيتي، وكان برضو المدرب بتاع مان سيتي هو بيب جوارديولا. فبطوله مثيره، اثاره وتشويق ما شفناش كده خالص في حياتنا. بطوله فعلا فعلا اغلى واعظم الدوريات في العالم، محدش يقدر ينكر ده. وبطوله اي حد بيحب الكوره وبيتفرج على الكوره ما بيتابعش الدوري الانجليزي بيخسر كتير او بيفوتوا كتير فعلا من اثاره الدوري الانجليزي. حبيت تكون دي البدايه، ان شاء الله تكون بدايه لطيفه وبدايه كويسه. باذن الله انتظروني في فيديوهات تانية باذن الرحمن. هبدا بقى اتكلم على النهائي المرتقب يوم 28 بين ليفربول وريال مدريد، النهائي اللي كلنا مستنيينه، نهائي التشامبيونز ليج، القوه والاثاره اللي هنشوفها ان شاء الله. ونتمنى طبعا تتويج ليفربول بالبطوله عشان محمد صلاح ان شاء الله يبقى لاعب مصري خد البطوله مرتين. وبرضو هنتطرق وهنتكلم باستفاضه وبشكل كبير عن مباراه الاهلي والوداد، المباراه المرتقبه جدا اللي كل جماهير مصر تقريبا بتستناها، خصوصا جماهير الاهلي، لانها مباراه برضو مهمه جدا، ومباراه تقريبا اهم مباراه في الموسم للنادي الاهلي. انا شايفها كده، شايفها اهم مباراه في الموسم دوت للاهلي، ان مباراه هتكلل في الاخر مجهودك، لو ربنا كرمك بيها وكسبت هتكلل مجهودك، تعب الموسم كله، الموسم الكروي في افريقيا، هتاخد البطوله، ولو لا قدر الله ما كسبتش وخسرت البطوله هتاثر عليك بالسلب في ادائك لفتره في البطولات الثانيه. ولكن باذن الله ان شاء الله، باذن الرحمن، بدعواتنا ان شاء الله كلنا، باذن الله الاهلي هيتمكن من العوده من كازابلانكا بدوري الابطال الافريقي، بالرغم من صعوبه البطوله. البطوله صعبه جدا، او الماتش صعب جدا نظرا للظروف اللي بتحيط الماتش من قبله، كواليس استضافه المغرب للبطوله، كل الكلام ده هنتكلم عنه باذن الله في حلقات جايه. انتظروني باذن الله، يا رب اكون كنت خفيف عليكم، وان شاء الله باذن الله فيديوهاتنا واستمرار فيديوهاتنا ما تكونش الدنيا تقيله على الناس اللي بتشوف المحتوى ان شاء الله، وباذن الله نقدم حاجه تقدر تفرحكم وتفرحنا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.